السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أكتر واحدة بقى الحلويات كانت بتفشل معايا، كنت فاشلة جدا في الحلويات. الاعتراف بالحق فضيلة، ولازم أعترف إن أنا كنت فعلا فاشلة. بس النهاردة بجد يعني عملت تورتاية بمنتهى البساطة والسهولة، ونجحت معايا قوي. عايزة أقول لكم إن كل اللي أكل منها عجبته جدا، فغيرت مفهومي طبعا عن الحلويات خالص، وقررت إن أنا بقى كده إيه، إن شاء الله هعمل حلويات كتير الأيام الجاية. المهم بقى، إيه، لو انت بقى لسه مبتدئة كده، عروسة جديدة لسه بنوتة داخلة المطبخ وعايزة تعملي تورتاية وتفاجئي كل اللي حواليكي بيها، تعالي بقى النهاردة نعمل تورتاية بمنتهى السهولة والجمال. بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ونبدأ الفيديو بتاعنا ونقول بسم الله، وما ننساش طبعا نشترك في القناة ونفعل الجرس ونضغط إعجاب، ونشارك طبعا الفيديو مع بعض على قد ما نقدر. اول حاجه كده ببتدي ان انا اجيب الصينيه بتاعتي، وتكون مش بتلزق، ولو انت ما عندكيش صينيه مش بتلزق يبقى هنجيب صينيه الومنيوم ونفرش في الارضيه بتاعتها ورق زبده. بعد كده هدهنها بالزيت، ابطنها بقى بشويه من الزيت وشويه من الدقيق، والف الدقيق على كل جوانب الصينيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نلف الدقيق كويس جدا عشان طبعا يبطن الصينيه، والكيك تطلع معاكي سالكه كده وما فيهاش اي مشكله. نشيل بقى الزوايد بتاعه الدقيق، نخبط خبطه كده على الرخامه ونشيل بقى الدقيق زياده، وبعد كده طبعا نركنها على جنب. وانا طبعا مشغله الفرن على درجه حراره 180 قبل ما ببدا اعمل اي حاجه. وبعد كده بقى تعالوا ندخل في الكيك الهش الجميل ده. عايزه اقول لكم دي وصفه كيك، بس يعني ممكن تعملوها كيك عادي جدا، بتبقى طعمها حلو قوي. المهم بقى هنجيب كوبايه من السكر وعليهم 3 بيضات، ممكن نقلل البيض مفيش مشكله، مش هيأثر قوي. وعليهم باكت من الفانيليا. وبعد كده نضرب بقى الكلام ده كله كويس جدا، اهم حاجه نضربه كويس. وبعد كده بعد ما بدأ يبيض بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه كده، دي بقى يعني بداية كده ان الكيك بتاعك يطلع هش وحلو. هننزل عليهم بقى بمكعب من الزبدة، يعني حوالي كده معلقة كبيرة كده من الزبدة، بس الزبدة تكون يعني سايحة قوي على قد ما تقدروا. ولو هي يعني مش سايحة ممكن مفيش مشكلة نسخنها شوية، بس نحطها على ربع كوباية الزيت خلاص. بعد كده حطيت ربع كوباية زيت بس مش اكتر، مش هنزود زيت خالص. وبعد كده نضربهم بقى كويس جدا عشان الزبدة طبعا ما يبقاش فيها قطع كده وتبوظ معاكم الكيك. وبعد كده نحط بقى رشة من الملح. عايزة اقول لكم ان الزبدة دي بتخلي طعم الكيكة بتاعتكم حلو قوي. وبعدين هنحط كوبايه الا ربع من الحليب. عايزه بس بعد كده انا طبعا هتشوفوا في الفيديو دلوقتي زودت ربع كوبايه كمان، فيعني حطوا كوبايه الحليب كامله. وكوبايه الحليب طبعا تكون دافيه شويه خلاص. وبعد كده عندي بقى كوبايتين من الدقيق، حطيت عليهم معلقه كبيره من كيك شيف او معلقه ونص، يعني كل ما هتحطوا كيك شيف بيخليها هشه جدا. انا حطيت معلقه كده وربع. وبعد كده نبدا ننزل بقى بالدقيق على الخليط بتاعنا اهوت بالشكل ده، واديله ضربه بس مش هنزود في الضرب بتاعها قوي. وهو شايفين بقى الكيك بقى حسيت ان هو تقيل شويه، فعشان كده زودت ربع كوبايه الحليب. عايزه اقول لكم ان انا اصلا ساعات بعمل كيك ده من غير اي مقادير ولا اي حاجه. اه والله يعني مش شرط ان انتوا ترتبطوا بمقادير قوي. يعني لو حطيت كل مقاديرك كده وممكن الدقيق يطلع مش معاكي مش مظبوط بالمقادير دي، فحسيت ان هي تقيله شويه، ما هنزود شويه حليب مفيش مشكله يعني. بس لحد ما نوصل للقوام اللي انتم شايفينه ده، كده قوام الكيك المظبوط جدا اللي تطلع معاكي هشه. بعد كده بعد ما ضربتها ضربه خفيفه كده، ننزل بقى بالخليط الكيك ده على الصينيه بتاعتي او القالب بتاعي. طبعا انا عاملاها قلب بقى لان ده كان عيد ميلاد بنتي بقى، وقالت لي بقى اعملي لي قلب يا ماما عشان انت بتحبيني، قلت لها حاضر من عيني. بعد كده بقى ابتديت ان انا احطه في الصينيه. وطبعا انا مشغله الفرن زي ما قلت لكم، وهنحطها بقى في الفرن بتاخد حوالي كده ساعه الا ربع. هتحسوا ان هي اخدت الجوانب بتاعتها، بدات ان هي تحمر واستوت من النص. ممكن في المرحله دي نشغل الشوايه لو حسيتوا ان هي خلاص استوت من النص والجوانب بدات تاخد لون. وانا شغلت الشوايه بس اخر دقيقتين كده ولا حاجه لحد ما اخدت لون من فوق، واتاكدت ان هي طبعا استوت من القلب. بعد كده بقى ركنتها على جنب تبرد تماما. وتعالوا بقى نعمل الكريم شانتيه. بجيب 2 باكت من الكريم شانتيه واحط عليهم نص مج من الحليب، بس حطاه في الفريزر طبعا اتجمد شويه. ممكن ان احنا نحط معاكم من نص كوبايه لكوبايه الا ربع، بس عايزه اقول لكم كل ما تخلوه يعني حليب بتاعه قليل طبعا بيتماسك معاكي في التورتايه عشان تطلع معاكي حلوه، وخصوصا لو احنا في جو الصيف. فما تسحش معاكي بسهوله. بس كده لحد ما يبقى قوامه تقيل كده زي ما انتم شايفين، يبقى هو كده القوام المظبوط. اركنه بقى على جنب وتعالوا نعمل الكيكه بتاعتي بعد ما بردت. انا قلبتها بقى وهجيب نفس الصاج اللي انا عملت فيه، واحط عليه الكيك عشان طبعا اعرف ازينها.
بعد كده اخدها بقى على الصاج بتاعي، وابتدي ان انا اجيب سكينة اللي هي مشرشرة دي، عشان هي دي يعني دي اللي بتساعدنا ان احنا نقسم الكيك كويس. لو انتوا مش عايزين يعني لو مش هتعرفوا ان انتوا تقسموه، في بنات كده هتقولك لا مش هعرف ان انا اعمل كده، ممكن تعملوه على صينيتين نفس المقاس خلاص. في بقى لو انتوا حابين ان انتوا برضو تشيلوا الجوانب بتاعة الكيك، عايزين تشيلوها مفيش مشكلة شيلوها، بس انا ما شلتش حاجة، يعني خليت كل حاجة زي ما هي كده عشان بتدي برضو لون حلو لما بنيجي كده نزينها بتبقى حلو. بس هتحسوا ان الجوانب ممكن تكون ناشفة معاكم شوية، بس هقول لكم هنعمل ايه دلوقتي. هناخد بقى الكيك بتاعي واقسمه كده نصين، ونرجع تاني بقى. شايفين بقى من جوه ما شاء الله، بصوا الفراغات اللي فيها وهشة جدا، وزي ما قلت لكم كيكه ناجحه جدا كده، بقت كيكه يعني تتقدم من غير اي تورتايه ولا اي حاجه. بعد كده بقى هنجيب بقى نص كوباية كده من الحليب، حليب عادي جدا، ولا هو ساقع ولا هو سخن طبعا، طالع بره شوية من التلاجة. هنبتدي ان احنا نسقي الكيك بتاعنا، بس مش هنزود قوي، يعني عارفين حاجات بسيطة كده علشان تبقى الكيكة بتاعتك طرية. دي طبعا مش قشطوطة، يعني ما نزودش بقى من الحليب. وممكن كمان ان احنا نحط سيرم خفيف، يعني بنحط كوباية من السكر، عليها كوبايتين من المية، عليهم نص ليمونة، ونسيبهم بقى على النار لحد ما يعمل الشربات بتاعنا الخفيف، وممكن نسقي بيه الكيك. يا ده يا ده خلاص. بس الحليب مش هنزود فيه زي ما قلت لكم. هنجيب بقى الكريم شانتيه بتاعنا، ونبدأ ان احنا نحط في النص الاول ده كده، مش هنزود قوي يعني. بص انا بس عشان طبعا الكريم شانتيه يكفي التورتيه كلها، فمش هنزود في النص قوي لان هنحط لسه كريمه تانية. هنبدا ان احنا بس نجلس كده الكيك بتاعنا، لان احنا طبعا هنحط فراوله، فعشان زي ما نقول كده هتمسك كده شويه، تمسك في الكريم شانتيه. بعد كده نجيب بقى كيس حلواني، ومعاه بقى اي شكل من الاشكال اللي انتوا بتحبوه، او ممكن لو ما عندكيش البلبل ده، ممكن ان انت تقطعي الكيس شويه كده حوالي سنتي كده، وتبتدي ان انت تعملي الشكل ده، تضغطي كده من فوق وينزلك الشكل ده من غير ما تحطي الشكل ده ولا اي حاجة خلاص. هنلف بقى التورتايه كلها بنفس الشكل، وبعد كده نبدأ ان احنا نجيب فراولة مقطعينها شرايح رفيعة. طبعا لان يعني زي لان دي كيكة، فليه يعني لازم الفراولة تبقى شرايح رفيعة شوية، وخصوصا اللي في النص. اللي فوق بنقسمها نصين بس، يعني اللي احنا هنزين بيها فوق بنقسمها نصين بس، انما اللي جوه دي عشان لما تيجي تقطعيها تعرفي تقطعيها، بتقطعيها شرايح رفيعة شوية الفراولة. وعايزة ممكن بقى تعملوا مانجا، ممكن تعملوا اي حاجة بتحبوها يعني. بعد كده بقى نعمل برضو خط تاني من الكريمة بالشكل اللي انتوا شايفينه اهو. شايفين زي ما قلت لكم، عشان انا قلت لكم تحت مش هنزود كريم شانتيه قوي عشان الكريمه تكفي. فانا بقى لان احنا بنعمل ايه، خطوط زي ما انتوا شايفين في النص كده. وببتدي ان انا اجيب بس فراوله واحطها طبقه كده من على الحرف، عشان تبان ان هي جواها فراوله، عشان نبين طبعا ان جواها فراوله. بصوا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وكمان في التصوير كانت بتبقى احلى يعني. بعد كده بجيب الطبقه التانية واحطها من فوق زي بالشكل ده، وابتدي برضو ان انا اجيب الكريمه بتاعتي واحط برضو جزء كده في النص في الجنب ده، وجزء في النص في الجنب التاني بالشكل ده، بالطريقه اللي انتوا شايفينها. مش هنحط كريمه كتير، بس كده عشان نزين. وبعد كده اللي هيتبقى هتشوفوا دلوقتي هنحطه في النص تاني، بس انا عشان تكفي معايا التزيين هبتدي بقى ان انا اجيب برضو نفس الوردات دي اعملها فوق تاني كده بالطريقه الجميله دي. بصوا شكل الكيكه من غير بقى ما بنزينها من بره ولا نجلسها من بره بالكريمه ولا اي حاجه خالص، وبتطلع معاكم حلوه قوي، وشكلها طبعا تحفه زي ما انتوا شفتوها في اول فيديو. عملت بقى حددت التورتايه من بره ومن النص، برضو هنعمل من النص كده برضو نحددها بالشكل ده اهو شايفين، عشان بقى يبقى شكلها حلو. ونبتدي بقى ان احنا نزين، ممكن نعملها نصين، نص فراولة مثلا، نص مانجا، اي حاجة. وبقيت الكريمة بقى اللي اتبقت معايا دي ابتديت ان انا احطها في النص كده برضو اهو شايفين كده، بقت الكريمة معايا كفت والحمد لله تمام كده، ولا بقى احتجت ولا اي حاجة. هنبتدي بقى ان احنا نجيب الفراولة بتاعتي وابتدي ان انا ازينها، ازين بقى بالفراولة او زي ما قلت لكم باي فاكهة انتوا عايزينها. بس لازم بقى اعيد عليكم تاني، لازم الكيك يكون برد تماما، ما تبقاش سخن خالص، ولا يعني على الاقل كده تطلعيها من الفرن وتسيبيها على الاقل ساعة، لان طبعا لو حطيتوا عليها الكريمة وهي سخنة هتسيح معاكم وهتبوظوا الدنيا يعني.
بس خلاص كده زيني بقى براحتك، والشكل اوعى بمنتهى السهولة، يعني حاجة مش محتاجة تكنيك ولا حد متمكن ولا حد خبرة. يعني شايفين انا زي ما قلت لكم انا كنت فاشلة، بس شايفين ما شاء الله الشكل النهائي شكله عامل ازاي. ومش هننسى بقى ان احنا نحط على الفراولة دي او اي فاكهة انتوا عاملينها، هنحط بقى سائل التلميع ده. انا بعمله يعني بنحط ربع كوباية بس كده من السكر عليها اقل من ربع كوباية من المية، واحطهم على النار بس دقيقتين تلاتة يغلوا، واحط عليهم نص ليمونة زي الشربات اللي بنعمله. وهنبتدي نسيبه يبرد خالص، وبعدين نبتدي ان احنا ندهن بيه الفاكهة بتاعتي دي عشان طبعا تفضل تلمع، وفي نفس الوقت ما تبقاش طبعا تدبل ولونها يبقى مش حلو. واسيبها بقى في التلاجة على قد ما تقدروا. كل ما هتسيبوها في التلاجة هتبتدي الكيكة تشرب بقى من الكريمة وتبقى طرية معاكم وطعمها حلو جدا وتطلع معاكم مظبوطة قوي. شايفين بقى الجمال، وشايفين طبقات الكيك اللي في النص اللي فيها فراولة حلوة قوي، وطعمها بجد كان جميل وعجبهم قوي. جربوها بقى، ولو لسه مبتدئين كده وجربتوها كده ونجحت معاكم، ما تنسوش بقى تدعولي كده دعوة حلوة. وما ننساش طبعا تقولوا رأيكم في الكومنتات، طلعت معاكم ناجحة ولا لأ، وعجبتكم ولا لأ. بس كده، وشايفين ما شاء الله بصوا الجمال. جربوها بقى وان شاء الله هتعجبكم جدا. ما تنسوش بقى اللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل وصفاتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.